السلام عليكم، مرحبا بكم في برنامج عيش تشوف. في الحلقة تاع اليوم حبينا نعرفوا هل الجزائري وفي للفريق تاعو ولا لا. تبعوا معنا. معليش اروح نسكسي. مرحبا. تريقلي في روحك، انا ما قلتليش تريقل ولا ريقل ريقل. لا c'est bon c'est bon. حبيت نسكسيك، ال USB تسمى تسيبورتيها مليح وديبلاسي معاهم. حاجة باينة، اتحاد القلب حنا نعيطوا بسكو. واسمو ال deuxième gardien؟ deuxième gardien؟ عباك يعني مشوكي والله. ارواح صلاح ارواح. قول لي واسمو ال deuxième gardien؟ وانا غير حبس يا اخوان، انا نتشوكا من الامور. علاش بصح يا اخو؟ سقسيتك normal. اي معليش ارواح. تعرفوا ما تعرفوش نبدلو question. بدل question بدل question. واش هو الفريق اللي تحبوه بزاف وشنو ماشي في الجزائر، في اوروبا؟ اوروبا ريال مدريد. ريال مدريد؟ تموتوا عليها بزاف. نموت على مدريد. ساكنة في القلب. برشلونة. تاع برشلونة نبداو به ومن بعد نروحوا عليه. deuxième gardien تاع ريال مدريد واسمه؟ كاين نافاس وكاين على بالك بلي راح يجيبوا entraîneur واحد اخر؟ على بالكش؟ وانا نعطيك المعلومة حاب نزيدك. ها؟ راح يجيبوا واحد l'entraîneur اسمه راغندي، هو من انجليزي، وراح هو زين الدين زيدان ما حبش يجدد العقد. على بالك؟ على بالي. هما مناصر وفي باين تبع les matchs تبع هذاك، بصح باين هذه. واش رايك في هذا l'entraîneur بالانجليزي؟ bon زيزو نعرفوه بلي يلعب في ال championnat تاع فرنسا، هذا راغندي يلعب بزاف في الانجليز، تما عنده l'expérience تاع الانجليز، واش رايك؟ يبان انه زيدان خير، بعد عنده l'expérience في الاسبانيا. خليني نسقسيك يا خو، les joueurs برك يا خو. وين تلعب؟ ما نلعبش. تحب بزاف لوسما؟ شوية ماشي كيما بكري، ناتي بفايس واحد اخرين دوكا قرايه خدمة. هذيك عفسه تاع كي تكون صغير هذا ما كان تبع والديك همومك قد. بصح اتحاد العاصمة يبقى دائما الفريق تاع القلب. les pros خويا العزيز. اتحاد العاصمة شارك في بطوله غير كيما، واش هي البطولة؟ وشحال وفاش خرج وشحال دار المقابلة الاخر؟ خلاص قلت لك دوك ال football c'est bon خويا العزيز خلاص. كانت بطوله كبيرة normal. تاع Coupe d'Afrique كي خسر contre l'équipe تاع تونس. هكذا. صفاقسي normalement 1-0. عطاني l'entraîneur تاع دوكا بول بوت. هاد العفايس باينين، بصح باش نقول لك شوم دايرين شوم classés les joueurs جدد مانيش à jour. عطيني ال joueur اللي عيطوا له l'équipe nationale من اسمه داير حال. شافعي. ما نعرفهمش نكذب عليك. راه جدد هادو كاع، انا كنت تاع بكري وقت دزيري اشيو هادو. واش راك خويا لاباس راك مليح؟ لاباس الحمد لله. alors حبينا نسقسوك اليوم على البالون، تبع شوية بالون في الجزائر؟ لا ça va لاباس. واش الفريق اللي تحبه وتعشقوه في الجزائر؟ شنو اخو؟ مولديه. مولديه في الجزائر في الاونة الاخيرة حبت ترجع شوشي، واش تقدر تقول لنا؟ واش رايك في شوشي؟ شوشي لاباس، ماشي كيما مبولهي. شوشي انا نحبو شوشي malgré تما خدم هكا وصل niveau لاباس، تما وصل niveau كيما نقولوا عالمي. والله العظيم والله من يدوخني هذا الانسان هذا كبير. شباب قسنطينة. السياسي الماتش الاخراني تاعها شحال دار؟ ربحنا مع الثورة 4-2 في قسنطينة. كاين joueur راهم حابين يتعاقدوا معاه يلعب في فرنسا. يجيبوه لشباب قسنطينة. مازال. كاين يلعب في Ligue 2 تاع فرنسا. OK. بوفتحة. بوفتحة. بوفتحة يلعب milieu terrain offensif. يلعب milieu. ما على باليش بصح نعرفو شوية. سامع عليه. سامع. تسمى هو technicien، تسمى يلعب بالون مليح. تسمى ballon récupérateur. récupérateur، تسمى يكون مع سيلا، récupérateur يلعب مع سيليا. وفاتك الذب. CRB. CRB. تحبها بزاف. كان سقسيك نقول لك اعطيني défenseur فريق تاع شباب المستقبل. في la défense. وكاين bon ماشي غير la défense، كاين. Bon وليد حومتنا كاين حاميه. لا لا لا، عطيني défenseur. Bon في la défense je sais pas. Deuxième gardien. Bon كاين صالحي premier gardien هكا، deuxième gardien je sais pas. اسمه l'entraîneur. L'entraîneur هذا جديد، ما على باليش تاع. انا نسيبورتي ريال مدريد خويا. ريال مدريد. ماشي شغل tous les matchs وكذا، كي تلعب ريال مدريد ونتفرج فيها نستمتع بريال مدريد. صح، نسقسيك نقول لك يعني هو فريق ريال مدريد هو الفريق الوحيد اللي تحبوه في كرة القدم. Voilà، كي تكون تلعب مدريد انا راني سيبورتي فيها. صح، نسقسيك نقول لك deuxième gardien تاع ريال مدريد واسمه؟ على باليش. كلاسيكو الاخراني مع برشلونة شحال داروا؟ ربحوا بصح ما رانيش sûr شحال. واش هو الفريق اللي تعشقه في الجزائر؟ مولودية لاميا بيطا. الجزائر راهم حابين يردوا فوزي شوشي، واش تقدر تقول؟ Oui bien sûr، كما نقولوا شوشي un bon gardien وما باش عنده les bonnes qualités يقدر يدير يا خو، même هو بلاصتو معانا في مولوديا تسمى ما كاش كيفاش. عطيني اسم défenseur مولوديا ولا attaquant. مقرا الاخر يا ربي، الاخر يا ربي. Alors بمن نبدا، بيك ولا بيه؟ نبدا به. قل لي واش من équipe اللي تحبها بزاف تعشقها؟ في الجزائر؟ اه. اسمه. على بالك باللي رايحين يجيبوا entraîneur جديد؟ مازال هذه، مازال انا راهم يقولوا نجيبوا entraîneur جديد من début تاع la saison، وما يقول لك نجيبوا جديد نجيبوا جديد نجيبوا جديد، مازال ما بان والو، مازال البولفيت يا خو. حنا ما شفناش résultats شابه زعما مع ولاد هكذا، وراهم يقولوا يجيبوا entraîneur جديد كذا، بصح مازال ما بانش. بغيت نسقسيك واسمو deuxième gardien تاع l'USMA؟ شكون كاين؟ زاماموش كاين منصور. عطيني اسم تاع défenseur. كيما تحب، شافعي. زيد لي. شوف عندك شافعي، عندك arrière gauche عبد اللاوي، عندك يا خو سقسيتني كومبليكسيت ما جبتهمش يا خو. معليش كاين joueur من الاتحاد. لا معليش نبداو بالعقل يا خو. عبد اللاوي، عندنا شافعي.